يجي يقول راحل في بئر السرور. عجب، احنا كلنا مفروض نرحم، لكن في موهبه اسمها الرحمه في بئر السرور. فتلاقي في اخ او اخت ربنا مديله نعمه يحتمل ويرحم ويصفح ويغفر وبئر السرور. معظمنا بنرحم، معظمنا بنغفر، ومعظمنا بنسامح، لكن ده بقى اخونا ده او اختنا دي ربنا مستخدمها انها ترحم بايه؟ بالسرور.